أنا في هذا الظرف اللي بلادي مهانة محتاج لأي جزائري يرفع الراية تاع البلاد ويوري الناس في الخارج على أن الجزائر لا زالت حية وموجودة وواقفة وسيكون لها شأن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا الخوا ويا الخواتات. ان شاء الله كاع راكم بخير ولا باس في امان الله. يا الخوا كنت حاب برك نجي نعطيكم واحد العقلية خفيفة هكذا تاع الحبايب فيما راه يصرى هاد الساعات الجاية هادو القليلة اللي رانا فيها. يا جماعة الخير، واش راه يصرى دركا؟ هذا ال proxy يعني الكلاب بالوكالة نتاع بني صهيون، بما أنهم وحدهم قضية تاع فلسطين ركعوا كاع الناس، يعني كاع البلدان، واحد ما يدخل روحو indirectement. جابوا أكبر عامل تاعهم خرطوقان هذاك تاع الترك، لم كاع العرايه تاع بالويسكي، ملتقى اسلامي بالويسكي، قعدوا بالغاشي les hôtels 5 étoiles وكامل اللي هم حاضرين على بالهم. يا جماعة الخير، بالكو راهم يخلطوا في الجزائر بالقضية هذه تاع الانفصاليين وكامل باش يلتونا ونضربوا النح على القدس. هذه هي الفيلم هذا هو يا الخاوه. الانفصاليين هادو نصهم كاع مخابرات تاع بني صهيون والمخزن وال proxy تاعهم، و bien sûr كاين حمير تاع بني جلدات هنا يكزيستيو. mais بصح يا الخوا هاد الوقت اللي رانا فيه لازم تتحدوا اليد في اليد، ما كان لا قبيلي لا عربي لا شاوي لا والو، كاين جزائري. الوقت هذا يا الخوا كاين جزائري يساند قضية فلسطين. ما تخمم في حتى حاجة واحدة أخرى، ما تدخل في حتى جدال مع حتى واحد. مهم جدا يا الخاوة، قسما بالله العظيم أنا ما كنتش راح ندير لا live لا فيديو لا والو. يعطيهم الصحة الشبيبة، كاع الخاوة اللي راهي في الصفوف، كاع الخاوة اللي راهي تناضل، كل المقاومين الجزائريين وطبعا أصدقاء الجزائريين، راني نحييكم كامل ونبلغ لكم السلام كبير. وهذا الوقت يا الخوا اليد في اليد، لازم الاتحاد. بالك يحشوها لنا، راهم دايرين مخطط كبير، مخطط في الوقت المناسب باش يقسموا الشعب الجزائري المقاوم. هذه هي القضية تاعهم، وقلناها وعاودناها وزدنا قلناها وزدنا عاودناها، وكل البلدان اللي طاحوا بهذه الطريقة هذه الطائفية الانفصالية. يا الخوا ما تطيحوا بالك وتغلطوا، هذه أمانة تاع الشهداء. الجزائر ماهيش كيما كاع البلدان، الجزائر بلاد حاجة واحدة أخرى، وعلى بالكم كاع واش راني نهضر. المهم الثرثرة بزاف ماشي مليح، والكلام بزاف ماشي مليح. أنا أناشد كاع المقاومين القدم وجدد واللي راهم يشوفوا برك ولا يتبعوا باش يبداو يخدموا واش يعرفوا، كل واحد يدير واش يقدر، كل واحد يدير واش يقدر، المهم يبقاو اليد في اليد. هذا هو الاساس تاعنا. الا حبينا حنا نبقاو صح كاين المشاكل، صح عندنا بزاف des problèmes، لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، هذا هو ال code. donc حنا ما رانا حنا المشكل، لازم حنا اللي نتبدلوا. لكن في هذه القضية يا الخاوه بالكم هذا مخطط مدروس، وكاين بزاف بني صهيون وناس العقلية تاعهم تبدلت، وناس عماوهم دراهم والجلسات والحياة الحلوة السعيدة والحرقه وهذوك les affaires تاع الكرتون. شوف الوجه يماك وخواتاتك لو كانت، لان هاد المشاكل هادو على من يرجعوا من بعد؟ لا دوك اللي عندهم الكتاف واللي قادرين هادو كاع يقلعوا لكم، تطفر غير في الزوالي المسكين. هذه هي يا الخاوة، حنا يا شعب واحد ماشي زوج، حنا الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية تاع الشعب. هذه اللي لازم تشوفها مليح مع كاع واش راه يصرى، واش رانا نشوفوا بعض الانتهازيين. لا غالب، كاين ربي هو اللي يخلص. بصح البلاد تاعنا والشعب تاعنا شعب واحد، وراهم يصوتيو من بلاصة لبلاصه. وعلى بالكم كاع، مانيش نقول في حاجة ما تعرفوهاش، من بني مزاب للبني الاخرين للقباله للكدايه للقبايل، يصوتيو من بلاصة لبلاصه حتى تنوض. ومن بعد كي تنوض يجبدوا روحهم كيما هم دايرين درك. تشفاو كاع 2012 2013 كانوا كاع مع الارهابيين، بلدان وشعوب وامم يساندوهم علنيا هنا في الفيسبوك. وفي 2017 بدلت زعما، ولاو كاع ضد الارهاب. وهذيك هاد الناس يا جماعة الخير بالكم منهم، هاد الناس très dangereux، هاد الناس ما عندهم لا مبادئ لا والو، يحوسوا غير على الدراهم. هذا الاصلع الطماع والاصلع الدجال والاصلع المغاربية واصلع الجزيره، هادو ما ناس يا الخوا ما يهمهم لا بلاد لا شعب لا حتى واحد. المهم اليد في اليد يا الخوا، ما راحش نزيد نطول عليكم الكلام، سامحوني بزاف بزاف. احبابنا اللي يعرفوني راني نسلم عليكم كامل، كبار وصغار، بنات ودراري في كل انحاء العالم. والجماعة نتاع العصابة الوقت هذا ما ترقدوش يا خوا، لازم عينيكم مفتوحين. والجماعة اللي راهي تخدم بارك الله فيكم وربي يجازيكم ان شاء الله يا ربي في الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزائر تحيا، الله يرحم الشهداء الابرار.